ابو حيدر، تعال تعال شوف هذا العش. هذا العش ما ادري شنو. شوفه شنو هو؟ بلبل قصب. حمامات. حمامات. جوج. خطية. شبعانة؟ ايه. عوفن عوفن خطية. عوفن عوفن. نشوف والله هنا اكو عش خليناه ابيض ذاك اليوم. نشوفه شنو بيه. بيه فراخ رايح. ماخذين الفروخ والله كنا بعد على عطته. هاي بلابل القصب لقيناه ابيض ما ادري هسه بيه فروخ ما ادري وينه. حيدر اكو شو اسمه؟ ها بلبل تسمعه؟ فرخات فرخات ذني والله. اي هذا يغرد شوفه. اي هاي نسيته. لازم عنده فروخ هذا، ما طول سنينهن طالعات برا يعني عندهن فروخ. اوه هاي المنطقة. اي بس وين بالضبط؟ شوف النغل يروح هناك على مود يغرد على مود نجي وراه اللوتي. بس وين حاط العيش؟ يلا على مود ذولا اللي يعلقون ماكو حتى يغلطون علينا. شوف التعب هذا اللي نتعبه ونجيب البلابل نربيها لهم، نقول لهم هذا ربح. والله هنا موجود بس وين؟ وين ما تدري. بس من ذات ساعة قلت لابو يقين طالعين احنا، كان متصل وياي بالفيس. هل وصلنا هسه؟ صورنا ذن شفناهن. هذا البلبل هنا بس وين؟ بيا كتر ما ندري، الله يدري وين ضامه. عود من نلقاه.